اجي نشارك معاك الغدا ديالي، bien sûr غير كومونديتو. كنت بغيت نكوموندي الكسكسو ولكن ما عندوش كسكسو، قال لك نهار الجمعه. Jus d'orange، بيضة مع تميرات، الحيمات بالبرقوق، حريره. المهم هو كيجي منيو بحال هكا كامل، فريتات، خبيز. نتقوت هاني معكم. شوفوا كومي كومي كومي، يلا عطيتو تا هو كان. اختي مالكم كتفايلوا عليا؟ باينة في قالت لك بكيتي. علاش غنبكي واخا نكون bipolaire؟ في الصباح نضحك ونشطح معاكم وفي العشية نبكي. هادي راه خصني نمشي نتعالج. C'est vrai تشوفوا راسكم في هاد la situation هادي ما مزكينش. مثلا في الصباح l'énergie والضحك وهادي شوية تقلبوها بكا، راه c'est pas normal. انا اختي ما بكيت ما راني مفلسه. هذيك اختنا اللي قالت لك باينة بقاش عندك الفلوس، كتخايلوا عليا. هذا هو المشكلة، كون بلي كتبارطاجي ta vie كل واحد واش تيحلم عليه. C'est pas du tout ça. قولوا لي هذا تاي زوين ولا لا؟ ايوا المهم راني كنعمر فيها تاي، جايين عندي شي ضياف. انا صراحة اتاي فقط اللي غندير حاجة، خلينا نقول لكم انا ما تعولوش عليا. ويلي ايوا يا اختي هادشي اللي قلت، هادشي اللي درت، اللي جايين عندي قلتها لهم، قلت لهم انا راه غادي نكوموندي ما غنطيب ما والو، اتاي ماشي pas grave، راه باقا عندي لقيت باقا عندي البوطه غندير اتاي، ولكن نكوموندي اليوم ماكلات اللي ما تياكلوهاش، اما ديك اللحم بالبرقوق، السفه، اللحم محمر بالسفه. اختي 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 ما عنديش المقادير وما عنديش الراس هذا باش يدير السفه ولا يدير شي حاجة ولا شي يدير شي حاجة. كلشي كومونديتو، من الحلوة كومونديتها، من المسمن كومونديتو، ومن العشاء تا هو غادي نكوموندي. سالينا. Voilà شوفوا هاد اتاي واش يجي زوين ولا لا. غنعمر براد اتاي حلو وبراد اتاي مسوس. D'accord نجبدو بعدا البريري ديال الاتاي الصغيور. المهم راه لبست à l'arrache، ما لقيت حتى بيجامه عندي تحمر الوجه، كلشي ديتو معايا لخالتي فرنسا، ديباليت غير بهادشي. المهم هذا غنديرو فيه ان شاء الله المسوس. ايوا اختي نعمر البراريد، بقاو معايا. ما نعساش مزيان نهائيا، ما نعساش مزيان. عرفتوا الماء لقيتو حمر من الروبيني، عمرت غير من الماء ديال سيدي علي. كنظن داروا les travaux، ملي كيديروا les travaux كيبقى داك اوه ما هذا، ما هذا يا هذا. دابا ولا بغيت. ما عرفتش هاد السطوري فاش كيمشي لكم تباعا ولا كيمشي لكم اختي كل story بوحدها، je sais pas، لان ال fibre كاين الفوق، انا في ال sous-sol، je sais pas واش كيكابتي مزيان ولا لا. Je pense كيكابتي مزيان حيت شفت التلفازه خدامه مزيان. ابخي قبلوا عليا جاهم داكشي مراجل، c'est pas grave. غنديرو اتاي نشلل هذا بعدا. OK البراد الاول والبراد الاول والبراد الثاني. نتمنى يجي مزيان. كنشربش انا اتاي بزاف، شوفي كنعمرش معكم اتاي بزاف في فرنسا. حتى السينيه سبحان الله شراها ليا من اكسيون، شراها ليا ما منقوشاش، غير منقوشه. ايوا هذا نقطعوه، عرفتو ريحته كتعطس، هذا يتقطع ويتغسل. OK نعناعات، الله لا كاس كي غيجي بهاد النعنيعات حرشي توع البروج بروج. الله لا ريحه البنات. من زين لما وقعدت الخاوة يما يا لا. Alors بالنسبة لل goûter، كومونديت هاد البلاطو هذا، d'accord، وكومونديت هاد البلاطو هذا، وكومونديت هاد les schnecks هادو، وكومونديت هاد المسمن هذا، وكومونديت هاد البهله غريبه، je sais pas. Voilà. وبالنسبة للعشاء غنشاركو معكم، d'accord، لان دابا راه راح الليل شويه، عاوتاني نكومونديو العشاء. بالنسبة لل goûter، ça suffit، ça suffit، يعني pas plus، pas besoin plus، d'accord. زعما كوموندينا شي حاجة prestige et on verra bien le goût. ايوا يا البنات، دخلتني واحد الشهادة من عند واحد السيدة وصورت لي السيروم في واحد البلاصه، انا غادي نحطها لكم. واخا ما رسلتش لينا audio، رسلت لينا ميساجات ديالها اللي زوينين ورسلت لينا حتى la photo ديالها. شكرا لك من القلب اختي بنت افران. يلا نخليكم دابا مع الشهادة ديال بنت افران. شكرا، لاول مرة كتجيني شهادة من افران، ما شاء الله. Les commandes à ce qui paraît كيمشي حتى لافران. مولات الخلاخل الصالة لداخل، جيبوا مولات الخلاخل اللي في الصالة لداخل، الصالة لداخل. لا وخليني يا الميمة، يا الميمة، خليني يا الميمة. مساء النور. عرفت راسي غبرت عليكم اليوم، mais غير عذروني والله نجزة. المهم غادي تشوفوا هاد الكرسي هذا علاش يليق. بقاو معايا. كتب لكم صباح الخير، هو ماشي صباح الخير. ها هي كاين واحد، ها واحد. طيبتي القصريه وهربتي. انا فين با مشى؟ اش عليكم الضوء؟ راك نصلي انا. الله يقبل ويتقبل. طيبتي قصريتك وهربتي. حمزة ورينا هاد الخير يا بسم الله. باش تلبنشو. الله، بالقديد بالقديد. بغينا ما لا مويا دخلنا نضربوا الكسيكسو ديال جيبي عقب ثاني. بسم الله. قول لي جيب معايا القاع. الله، راه قلت ولقينا هادي في البرد. غبرتي افين مشيتي؟ شكوني امي؟